عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في Réussir mon bac. اليوم نشوفوا درس exploitation de l'information. Donc dans ce cours باش نشوفوا ثلاثة حاجات: paramètres d'une série à valeur discrète، donc نبداو بها هي، ومن بعد عندنا les classes، groupes de classes، ومن بعد نشوفوا série chronologique. باهي، هنا شنو باش نتعلموا؟ باش نشوفوا مع بعضنا اش معناها mode، اش معناها médiane، اش معناها moyenne، اش معناها fréquence، اش معناها fréquence croissante cumulée، واش معناها l'étendue. باهي، donc انا باش ناخذ exemple très simple. Donc ناخذ الكام تاعي، je prends un tableau par exemple هكا، نقولوا فيه هذايا تلامذة. التلميذ الأول خذا par exemple 6/20 note، خذا الثاني 13/20، الثالث خذا 10، خذا par exemple هذايا 6، هذايا خذا نقولوا 20، هذايا الباهي، هذايا par exemple خذا 7، هذايا خذا 8، هذايا خذا 8، يعني خذا 8 مرة أخرى par exemple. Alors عندنا واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، ونزيد واحد نقولوا خذا par exemple 11. Parfait. Donc هنا نحبوا نشوفوا ال mode ولا نشوفوا واش معناه effectif. ساعة هنا نشوفوا اللي en tout فما 10 élèves. اول حاجه لازم نعملوها اللي هي لازمنا التابلو نعاودو نعملوه. Alors نعاود ناخذ التابلو نتاعي، نعاودو نعملوه، اما هنا مرتب. اش معناها مرتب؟ معناها من الصغير للكبير، donc 6 بعد 7، ainsi de suite، d'accord؟ Donc هنا نعاود نحط 6 نتاعي لهنا، بعد عندي 7، بعد عندي 8، ثلاثة مرات تعاود، 8، 8، 8، بعد عندي 10، بعد 11، donc 10، بعد 11، بعد 13، voilà. 6 عندي منها مرتين، دايما مش لقيت بها، donc هنا نزيدو هنا، donc نقولو هنا 6. Donc عندي 6، 6، 7، 8، 8، 8، 10، 11، 13، ومن بعد عندي 20. Donc نجي نحسب نلقى 10 normalement: 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10. Parfait، très bien. Alors هنا توا نظمتهم بالواحد بالواحد، donc هنا من الصغير للكبير. وتوا باش نجي نعمل تابلو اخر هنا نفسه، باش نحط فيه العدد اللي ما يتعاودوش، donc العدد يتعاود مره برك. Donc 6، 6، 6، عندي منها 6، نكتب على 6 مره برك. Donc هنا عندي 7، هنا عندي 8، نكتب juste les notes، donc 10، هنا 11، هنا 13، وهنا 20، voilà. ونجيب اللوطه توا هنا، donc نشوف هذا l'effectif شنو معناها. Donc هذا l'effectif، d'accord؟ Donc هنا 6 تعاود لي مرتين، 7 تعاود لي مرة بركة، 8 تعاودت لي ثلاثة مرات، وال10 تعاودت لي مرة بركة، ال11 تعاودت لي مرة بركة، 13 كيف كيف، وال20 كيف كيف، d'accord؟ Donc هنا نحب نشوفوا واش معناها mode. ال mode هي نشوفوا اللوطاني هنا اللي عنده اكبر، نشوفوا l'effectif ونشوفوا اللي عنده اكبر effectif اللي هو جي 8، d'accord؟ Donc هنا تسمى في ال cas تاعنا ال mode نتاع ال série نتاعنا هذه اللي هو 8، على خاطر 3 اكبر عدد فيها هنا. Donc هنا يتسمى هنا ال série نتاعي تسمى pardon، تسمى unimodale. Uni على خاطرها فما كاين كعب بركه. Par contre كان جي par exemple هنا، je prends un exemple، ناخذ par exemple الاخضر، donc هنا عندي ستة اخرى هنا par exemple نفسها ستة، donc عندي واحد، اثنين، ثلاثة مرات ستة، donc واحد، اثنين، ثلاثة. Donc هنا تولي ما عادش اثنين، تولي ثلاثة. Donc هنا نجي تشوف ثلاثة وثلاثة، d'accord؟ هنا تولي لي bimodale. كان جاو ثلاثة، bimodale، voilà. اما on n'est pas dans ce cas-là، donc هنا juste نحيه، شلاك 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 شلاك، voilà. كان جاو ثلاثة كيف كيف نقولوا trimodale، voilà. Donc واحد unimodale، زوز bimodale، ثلاثة trimodale. معناها وزيد entre nous معناها صعيب يجيك trimodale، voilà. باهي، نشوفوا توا، شفنا توا ال mode معناها، نشوف توا ال médiane، d'accord؟ Donc ال médiane نشوفوا l'effectif نتاعنا قداش؟ 10. قلنا هنا 10. باش نقسموا اللي توا نحبوا ال médiane، باش نقسموا l'effectif تاعنا على زوز. Donc l'effectif قلنا هما 10 en tout، باش نقسموا على زوز، OK؟ Donc هنا على زوز، ce qui nous donne 10 على زوز اللي هي 5، OK؟ Donc هنا 2، 3، ولا نعمل هكا: 1، 2، 3، 4، 5، voilà. هذا هو ال médiane نتاعي، d'accord؟ كي نجيو عندي هنا 11، باش نعمل هكا، نقسم على 2، باش تجيني هنا 5.5. هذه ما نعرفوهاش. شنو باش تعمل هنا؟ Donc 11 تزيدها واحد وتقسم على 2، donc 12 على 2 اللي هي 6. تولي تعمل 1، 2، 3، 4، 5، 6، d'accord؟ Donc هذاك c'était juste un exemple كي بداو ال cas تاعي l'effectif تاعي. Impair معناها فردي، donc هنا عندي 10 puisque هو pair، donc احنا نخدمو قاعدين لهنا. OK، voilà، هذا ال médiane. معناها donc ال médiane عندي هنا 10 نقسمهم على 2 عطتني 5، donc نحسب alors 1، 2، 3، 4، 5. هذاك توا اللي لونتها بالاخضر. Alors تو نشوفوا ال fréquence. شنو معناها ال fréquence؟ اني نعملها بالاحمر، الاحمر خديته déjà، donc نعمل بال orangé. Fréquence، هني نسحق ال calculatrice. OK، شلاك شلاك شلاك، fréquence هنا نسميها F fréquence. شنو باش نعمل؟ ناخذ calculette، عندي هنا par exemple زوز، هنا عندي واحد، هنا عندي ثلاثة، واحد، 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 وال total نعرفوا اللي هو 10. باش ناخذ par exemple ال cas تاع الستة، باش نعمل اثنين على ال nombre تاع les élèves كلهم، donc على 10 اللي هو 0.2، donc هنكتب له 0.2. نقول هنا باش نعمل واحد على 10 اللي هو 0.1، باش نعمل ثلاثة على 10 اللي باش 0.3، نجمو نثبتو بال calculatrice. وهنا باش نعمل 0.1، 0.1، 0.1، وهنا 0.1. لازم تكون ال somme تاعهم الكل égale 1، هذه حاجة، d'accord. به، توا عندي نحب نشوف، ناخذ couleur اخرى، ناخذ par exemple توا هذايا باش نشوفو ال fréquence croissante cumulée. شنو معناها؟ معناها من الاول نبدا نكتب 02، توا هنا ما نكتبش 01، juste باش نعمل ال somme باللي وراه الكل، donc هنا 01 plus 02، donc ça me donne 03. توا عندي 03 plus اللي قبل الكل اللي هو 03، donc 06، 0602 pardon. Alors توا عندي نزيدها 01، donc تولي 07، توا 08، توا 09، في الاخر تلقى لي 1. لازم في الاخر تكوني égale 1، d'accord. به، هذا هو. بعد عندي ال moyenne. شنو معناها moyenne؟ Soit ناخذ couleur اخرى كالعاده، donc هنا moyenne باش نعمل ال somme تاعهم الكل ونقسم على l'effectif اللي هو 10، donc 6 مع 6 مع 7 مع 8 مع 8 مع 8 مع 10 مع 11 مع 13 مع 20، ومن بعد نقسم على 10. هذه méthode. Donc قلنا هنا باش نعملو 6 مع 6 مع 7 مع 8 مع 8 bla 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 مع 20 الكلهم، بعد في الاخر نقسم على 10، تخرج لي résultat اللي هو نكتبو غادي. باهي، soit شنو باش نعمل؟ باش نعمل نشوف الستة تعاود مرتين، donc باش نعمل 6 fois 2 plus 7 fois 1 plus 8 fois 3، 8 تعاود ثلاث مرات، plus 10 fois 1، donc 10 fois 11، ainsi de suite حتى شي 20، ونقسم كيف كيف على 10. والا نجم نعمل direct 2، enfin نعمل 6 fois 0,2 plus 7 fois 0,1 plus 8 fois 0,3 plus 10 fois 0,1، ainsi de suite. D'accord؟ Donc هنا باش نحسبها rapidement، calculette كالعادة. Alors باش ناخذ نستعمل ال méthode الثانية، donc اللي هي 12 في 2، 6 في 2 هي 12، مع 7 مع 8 في 3 اللي هي 24، مع 10 مع 11 مع 13 مع 20. Voilà، الكل نقسم على 10، ال moyenne تاعي 9.7، 9.7. فما برشا عباد تفرقش ما بين moyenne و médiane. رد بالكم، هو مش كيف كيف. ال médiane قلنا، نعاود نذكر، هنا ناخذ l'effectif نتاعي puisque هو pair، نقسم direct على اثنين واللي نلقاه 5. نمشي نلوج هنا واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، donc cinquième numéro. Voilà. باهي، كملنا من فولي. تو مازال l'étendue. اش معناها l'étendue؟ هي ناخذ اكبر عدد، هي différence ما بين اكبر عدد، ناخذ couleur اخرى، ما بين اكبر عدد واصغر عدد، juste la différence. Donc شنو هي l'idée نتاعي؟ باش نعمل 20 moins 6 تعطيني 14. L'étendue هي 14، différence ما بين احسن واحد واخيب واحد، d'accord، bien sûr في العدد ده. Voilà، donc هنا توا نشوفوا مع بعضنا كيفاش نجمو نصوروا، d'accord. Donc هذا كله نجمو نحيه. نقولوا l'effectif هو بيجي لهنا، l'effectif معناها قداش من واحد اللي هما هذايا نحكي عليه، وهنا les notes، d'accord. Donc par exemple هنا نحط les notes، d'accord. Donc هنا عندي نجم نبدا هنا direct 6، بعد 7، بعد 8، بعد alors 8، 10 ما عنديش puisque 9 نجم نفلتها ميسالش. Alors donc عندي 11، عندي 13، وهنا عندي 20. باهي، c'est très important ساعة، les flèches هذوما لازمهم يتحطوا، les flèches هذوما لازمهم يتحطوا. اللوطه هنا نكتبوا les notes والفوق نكتبوا les effectifs، d'accord. Donc هنا باش نحط واحد، هنا اثنين، هنا ثلاثة، هنا أربعة، OK، puisque ما عنديش أربعة أما quand même نكتبها message. Alors شنو باش نعمل هنا؟ نعرف اللي ستة تقابل زوز من الناس، donc باش نمشي نطلع نجي ستة نحط هنا تا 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 حتى شي زوز ونعمل دورة هكا، هذا يتسمى bâtonnet. سبعة تقابلها واحد، donc هكا. ثمانية تقابلها ثلاثة، 10 تقابلها واحد، يظهر الكل باقي يتقابلها واحد كان ما غلطش. Voilà، parfait. Donc هنا حتى l'image نتاعكم تعرف اللي ال mode نتاعك هو ثمانية. علاش؟ على خاطر هو أعلى واحد، d'accord. Voilà، par classe. Alors هنا شنو يفرق بين الاولى والثانيه؟ اللي هي هنا عندي برشا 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 كيما نقولوا في amphi، ما عادش classe. Amphi هي في l'université اللي يبدا فيها معناها classe entre parenthèses متكونه من 300 élèves، معناها برشا برشا برشا، معناها مش نحط تابلو نتاع 300 élèves، juste on va les regrouper par classe. Pourtant زاد عندنا كتاب، في الكتاب تاعنا عندنا exemple باهي برشا باش ناخذوه توا، اللي هي page 246. 246 شي يقول؟ نحاول نطبق عليه. Alors هنا عطاني التابلو نتاعي. توا نحبو نشوفو on va représenter، نعمل تابلو اخر كيفو اللي باش نحكيو فيه على برشا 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 حاجات. Alors الحاجه الاولى اللي هي باش نحكيو فيها، نحطهم هنا بالوحده بالوحده مرتبين. Alors هنا باش تجي عندنا classe، باش نقسم ال classe نتاعي من par exemple 45 حتى كشي ل 50، يبداو كل مع بعضهم. بعد من 50 حتى كشي 55، بعد من 55 حتى كشي ال 60، بعد من 60 حتى كشي 65. Donc 5 classes عندي en tout. وبعد من 65 حتى كشي ال 70، y compris 70، d'accord. هنا خديتها معاهم. باهي، alors ولا نحي 70 هذي، voilà، نحيو هذي ما ندخلهاش، نحيو زيدا 70 هذيك. باهي، alors اش معناها هذايا؟ 45، من 45 ل 50، معناها 45، 46، 47، 48، 49 الكلهم تابعين classe هذي. 50 لا، تشوف فيها هذايا معناها قلت لك ماهيش تبعتهم، هذايا معناها تبعتهم، هذه معناها لا. Voilà، donc اول حاجه نعملها اللي هي باش نقسم ال classe نتاعي هكا، d'accord. Donc هنا باش نحط، نعاود نكتب هنا 45، 50، بعد عندي 50، 50، 55، بعد عندي 55 حتى كي 60، بعد عندي 60 حتى كي 65، ومن بعد عندي من 65 حتى كي ل70. اللي من بعد تجيني l'effectif، donc ناخذ ال couleur orangé، نحط هنا effectif. نجي هنا كيفاش دبرنا l'effectif؟ نشوفوا احنا قداش عندي من عبد ما بين ال 45 و 49. قلنا ال 50 ما ناخذوهاش، donc عندي هنا واحد، اثنين، زوز من الناس هكا، d'accord. باهي، توا ناخذ من 50 ل 54، donc هذوما كل ثلاثة من الناس. Donc من 55 حتى 59، donc عندي واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة من الناس، d'accord. Donc توا عندي من 60 ل 65، معناها ل 64، معناها يعني هكا وهكا، donc هما أربعة من الناس. ونتصور الباقي كل هنا 65 حتى كي 69، donc هذوما ثلاثة هنا وهنا عندي خمسة، donc هنا ثمانية en tout. Très bien، OK. تو نشوف عندي en tout قداش عندي من عبد في ال classe. يبقى عندي هنا اثنين، ثلاثة، خمسة، وخمسة تجيني 10، و12 تجيني 22، donc نحطوها في مخنا هذيك 22 en tout. اللي من بعدها باش تجيني قالي ال fréquence، نحط هنا F، ال fréquence. قلنا عرفنا ال fréquence كيفاش نحسبوها، باش نعملو هكا، voilà، باش نعملو 2 على 22، 3 على 23، 3 على 22، بعد 5 على 22، بعد 4 على 22، 8 22. OK، donc هنا donc 1 على 11 ولا 2 على 22 باش تجيني à peu près. Bon، العدد تاعي خايبين شويه اما ميسالش، juste pour vous expliquer، معناها juste هكا. باهي، alors 3 على 22، خايبين برشا عدد. هي normalement de façon تجيني نمشي نحط 0 1 par exemple، ولا كيفاش نعمل باش نحسن؟ كيفاش نعمل باش نحسن؟ هذه نحب نردو 20 وهذه نردها 6، donc هذا باش نطيرو وهذا باش نطيرو. ترى نحسن، نشوف كيفاش تعطي توا. 2 3 على 20 باش تقلقني زاد. 3 على 20، 0 15. باهي، مش خايب. Alors نبداو من الاول. 2 2 على 20، 2 على 20 اللي هي 0 1، وهي 0 15، وهي 0 25، وهي 0 2، وهذا 0 3، d'accord. Donc كي نعمل ال somme تاعهم الكل نلقاوها égale 1، donc هذه كلها لازم تكون égale 1، OK. Donc je répète، راني نحيت زوج عدد لهنا، هذا وهذا، هذاك علاش ولاو هنا 6، باش en tout يولي عندي 20، باش يولي العدد تاع ال fréquences مزيانين. توا اللي بعدها FCC اللي هي fréquence croissante cumulée، اللي قلنا نعملو somme à chaque fois. Alors donc ناخذ فرد couleur خاطر يشبهوا لبعضهم. Donc 0 1، توا 0 25، 0 5، 0 7، وفي الاخر bien sûr لازم تكون 1، OK. توا ال centre des classes، حاجه جديده اليوم، باش ناخذ 45 plus 50، سامحني، على 2، donc هنا تجيني 45، 47 et demi. Juste ناخذ الوسط تاع ال classe، donc هنا 47 et demi، هنا 52 et demi، هنا 57 et demi، هنا 62 et demi، وهنا 67 et demi. Voilà، donc هنا واضحه، donc ولات لهنا. باهي، توا باش مازال عندنا باش نشوفو توا ال moyenne، كيفاش نحسبو ال moyenne نتاع ال série هذه. باش نعمل ناخذ ال centre fois ال fréquence، centre fois ال fréquence، centre fois ال fréquence، fréquence fois centre، juste باش تفهموا واش معناها، مش هكا. Alors شنو باش نعمل؟ 0 1 fois 47 et demi plus 0,15 fois 52 et demi plus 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 حتى شي للاخرى هي 0,3 fois 67 et demi. هنا احسبوها وحدكم وحطوا اكتبوا معناها ال résultat في ال commentaire de façon نجم نقارنوا بعضنا، نشوفوا est-ce que صحاح ولا مش صحاح. باهي، alors هنا égale حاجه. باهي، ومن بعد قعد لي ال médiane اللي هي باش نشوفوا، نمشيو ل FCC اللي هي fréquence croissante cumulée، ونقراو ال valeur وين هي 0.5، d'accord. Donc هنا اللي هي 0.5 لهنا، donc اللي تعطينا هي juste ال paquet نتاعنا هذايا entre l'intervalle 55 و 60، والا directement نقراو ال centre، d'accord. باهي، قعدنا تو باش نصورو كيفاش. بام بام بام، كيف كيف يعني histogramme يتسمى. كالعادة ما ننساوش les flèches، أول حاجة نعملوها هنا وهنا. هنا باش نحط les flèches ونحط classe، pardon، وهنا نحط l'effectif. باهي، هنا باش تجيني 45 par exemple، هنا 50، هنا 55، هنا 60، هنا 65، هنا 70، d'accord. Donc هنا تشوف اللي هي ما بين 40، نعاود هنا، donc واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، وهنا ستة. باهي، donc شوف 45 و 50 تحكي على زوز، donc شوف باش نعمل هكا، نمشي ل deux، بعد نعمل هكا ونجي نعمل هكا. Donc تشوف هنا هذا هو l'histogramme، d'accord. Donc هنا تو 3، كيف كيف باش نمشي ل 3، بعد نمشي ل 5، شنو هاك، voilà، بعد نرجع ل 4 هكايا، وبعد نمشي لل 6، اكبر حاجه اللي هي هكايا. Voilà، كي يكونوا صورنا عندي par exemple هكا تابلو هكا، voilà، par exemple هكا يجي يقول لي لهنا من عام 2000، هنا 2005 par exemple، هنا 2010، هنا 2015، هنا 2020، وهنا 2025، 2025، OK. Je dis n'importe quoi، par exemple توا ناخذو ال population تاع في تونس. وبالطبيعه هنا في ال futur تولي، donc هنا ال prédiction باش نعملو، ماهيش معناها sûr. باهي، نقولو هنا par exemple ناخذ par exemple 7 ملايين، نحطو 7000. هنا ناخذ par exemple 9000، هنا ناخذ 8000، هنا ناخذ 9000 مرة أخرى، هنا ناخذ par exemple تو 7000، وهنا ناخذ 6000. Je répète, là, juste c'est un exemple. Mais on cherche le coefficient multiplicateur qui permet de passer de l'année B à l'année N. هنا juste باش نعملو، باش ناخذ par exemple من N، نحبو نشوفو شنو عملنا حتى كشي من 2010 حتى 2020، اوكي، 2010 enfin من 2000 حتى 2010، شوفوا شنو احنا عملنا. Donc باش نعمل هنا 8000 على 7000، donc revient à dire que 7، 8 على 7. هنا كالعادة calculette، donc 8000 على 7000 تعطيني 1,14، يكفيني 1,14. Donc هنا ال croissance اللي صارت هذايا 14%، 14%، d'accord. باش ناخذ exemple تو من 2005 حتى شي 2020، donc كيف كيف نعمل 7000 على 9000، نشوف ال coefficient اللي صار اللي هو 7000 على 9000 اللي هو 0.77 هكا par exemple ولا 78، d'accord. هنا نشوفوا اللي هنا صار حاجه négative، donc هنا نقصنا. هنا كيفاش نعرفوا توا قداش نقصنا؟ ال pourcentage اللي نقصنا فيه اللي هو باش نعملو 100 ولا 1 إلا 0.78 اللي هو 22%. Donc 22% هما اللي خسرناه من 2005 حتى شي 2010. Voilà، كان فما d'autres questions، juste commentaire اكتبوا، وما تنساوش باش بارتاجيوها، pouce bleu, abonnez-vous et merci.